السلام عليكم البنات. Oui, c'est bon. كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير. الدنيا شعل شوية la clim. كي راكم البنات؟ هذا شحال ما شفتكمش، توحشتكم. فاتي سلام عمري، كي راكي؟ سلسبيل ميرسي عمري. Les filles اليوم جبنا لكم سلعه جديدة كيما موالفين تاع دبي bien sûr. راهم كاينين les robes de soirée لي كومونديتوهم دخلوا، كاين واحد اخرين جدد دوك تشوفوهم كاع معنا اليوم. مرحبا بكم كاع البنات. حبيباتي la boutique تاعنا متواجدة في وهران، حي الياسمين، الدورة اللي قبل وايكي. مرحبا بكم. Les filles ال pri في ال privé ديري غير capture، الحاجة اللي تعجبكم capture ارسلوا لي privé نجاوب خواتاتي، نقول لكم le prix و les tailles اللي كاينين. Les tailles جبت من L حتى 3 XL، ce qui fait من 38 حتى ل 50. شوفونا لي في هذا الموديل شحال شباب. هادي c'est une pièce unique، ما كانش كيفها les tailles ولا la taille تلبس من 38 حتى ل 44 maximum. انا 44 راه جايتني مجبده، في 42 تلبسكم غاية à l'aise. كاين فيه الالوان لا عمري، هادي pièce unique ما فيهاش les couleurs، هادي حبه تلبسي وحدك. شوفونا les filles le dos تاعها، شوفوا le col تاعها تاني يجي شوية طالع. Mon prince روعة، merci merci ma chérie. فيها les tailles عمري، هادي la taille كيما راكم تشوفوا فيها من 38 حتى ل 44 maximum 44. راه كاين des robes واحد اخرين فيهم حتى 3 XL. شوالا هاد les robes تاع لاني لابستها دروك، هادي انا نخيطها، ce qui fait انا نخيط toujours هاد la taille، هادو انا مخيطتهم ماشي واجدين. كاين لاني جايبتهم لكم واجدين فيهم les tailles حتى ل 50. قفطان الغوج شعال وفيه les couleurs واحد اخرين، مانيش عارفه عمري قفطان الغوج وراه اللي قلتي لي عليه، ديري لي نبعث capture ونجاوب اختي. حبيباتي نبدل لكم موديل واحد اخر. ريان عمري، كي راكي؟ انا تاني توحشتكم، والله توحشتكم كاع. شاولا شوية الخدمة هاد الخطرة طولت عليكم. اللي راه في story دوكم بعد نجاوب اختي، والله ماني عارفه اش راهم دايرين في les stories، بعد نجاوب اختي. احلام ما شاء الله mon du goût madame، ربي يستر عليك. merci ma chérie، ربي يحفظك. البنات 5 minutes ونولي 10 minutes على حسب. شوفي كيما كاين les talons. اللي في شوفونا هاد le modèle اللي كمل وعاود دخلته لكم. راه كاينه une pièce وحده taille 42 44 من 40 حتى ل 44. اميراتي الاربعة ارجعي نشوف مليح، عمري فات فيا رحت ما شفتكش désolée. المهم بعد دوك تلقوهم كاع في la page، ندير لكم des vidéos باش يبان لكم غاية. البنات، هاد الموديل جبت les commandes تاع الناس وبقات حبه زياده، شفتي؟ جبت لكم وحده زياده. هاد la taille مروان، دوري نشوفو من الظهر. مروان خويا، انت راجل ما عندك ما تشوف، بدا تخرج خير لك. déjà بنادم راه داير live غير بالسيف، خاصناش الهضرة الزايده. البنات، اللي يعجبها موديل دير له capture، ترسلنا في ال privé نردو عليها. le deuxième modèle بغيت نلبسه لكم ما جانيش، ce qui fait يجي taille 38 40، راه تلبس فيه المانكا، دوك توريه لكم. ما يكون غير خاطرك، merci mon frère، هكا نبغيكم تفهموني. يلا. اللي في شوفونا le troisième modèle، دوك توريه لكم. oui، حد هنا؟ oui bien sûr، غير هكا زيد شوية، ça va؟ لا، شوفونا لي في هاد le modèle هذا taille 38 40 42 maximum. انا ما تخليش الفوق. بشحال اختي عمري؟ ديري capture، ارسلي لي في privé ونقول خواتاتي شحال le prix. نجمي دوري شويه، شوفونا غير le dos تاعه جاي معمر من الفوق لتحت، شغل tissu هذا ماشي ما فيهش ثابت. هاكي تشوفي فوق الماشي اللي بغيت تسمي بالمعنى. كاين 44، اش 44؟ هذاك ال 44 هي؟ هذاك ال 44. كي لبسته؟ لا لا، maximum 38 40. راني لابسته، يلبس 38 40 maximum باش تكون معمرة. هاد الموديل تاع المانكان بشحال اختي؟ نجاوبو في ال privé، ديري capture سيري في ال privé. معليش، كاين les modèles واحد اخرين شابين. ايه، ما بغاش، ما قدش يدخلها، c'est vrai ما عنديش la taille، هي ما قدخلهاش، لبسنا غير باش نوروكم تمكن. كاكا لبستيها كاع ما عندهاش la taille، غير باش نوروكم. ولا ما عندهاش la taille باش نحرشي كي ندير ندخلها انا في la taille تاعي. شغادي ندير؟ صاي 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 صاي، خليها. هاودا لبست الموديل واحد اخر جبت معاه. رانا واصلين. شوفوا لنا les filles هاد le modèle في ال argent. حافظي لينا les vidéos. Oui ma chérie، دوك غير نكملو من بعد نحط لكم les vidéos هكا باش تشوفوهم الغاية. ما شاء الله عليك، هذه انت صغيرة واش دخل la taille؟ انت صغيرة واش دخل la taille؟ والله العظيم حنا حطينا، انا ما دخلتليش كي ندير لها باش تشوفوها. قاستها وحده صغيرة، هي déjà صغيرة عندها 18 من تكبر تكبر معاها la taille، غير ما تخافوش. ورينا ال modèle deux XL، دوك نوري لاختي deux XL كي داير. عطيني فاطمة هذوك الفيغ. هذا taille L يلبس من 40 حتى 44. شوفوا لنا هذا الموديل، هذا راه فيه ال XL. فيه L وفيه 3 XL. مولات ال double XL قادرة تلبسي فيه ال XL parce que élastique. لي في هاد الموديل فيه la deuxième couleur تاعه doré، نوريها لكم هي دي. هادي c'est taille XL وجايين لباسين parce que élastique. غير مانيش عارفه est-ce que غادي نلبسها ولا لا. شوفوا لنا هاد الموديل تاع كي داير. وكاين موديل واحد اخر فيه 3 XL اللي لبستها taille 50. هذا ثاني موديل واحد اخر رشمه واحدة اخرى. هذا جبت حبه في 3 XL تلبس حتى ل taille 48 50. والحاجة اللي فيه شابه هذا الموديل شغل وحده سمينه مين تلبسه يزير لها غاية على la taille على الكرش، شغل ما يخليلهاش كرشها تبان، يلمها. Les messages راهم حابسين. البنات تعاونونا غير شوية بال partage، شوية تاع les cœurs، نخلو ال live شوية يطلع. انا ما عنديش اوريدو. موبيليس راه يتمشى. Oui معليش. البنات ما رانيش نشوف les commentaires تاعكم parce que في يدي راه كاين نجمه ما كانش ال réseau، وال live راني دايرته بموبيليس. شوفي لي هادي صورة نبدلكم حبيباتي موديل. لا مانيش نشوف les messages. ما جاش عندك؟ ما كاش عندك les commentaires والو؟ حبيباتي la boutique تاعنا متواجدة في وهران، حي الياسمين، الدورة اللي قبل وايكي. مرحبا بكم البنات. numéro التليفون تاعنا تلقوه في la page. اللي عجبها كاش موديل دير له capture وترسل لنا في la page ولا في الواتساب. Malheureusement مانيش نقرا في les commentaires تاعكم، réseau راح. هاكي capture. لا هذا راه يتمشى على بصح ال réseau نجمه ما كانش. شوفوا لنا هذا الموديل يلبس من 40 حتى 44، هذا ثاني كمل والبنات بزاف بغاوه. شوفي عاود جبت لكم حبه واحدة taille 40 maximum 44. نسيو بالك يطلعوا لنا les commentaires. اها je peux pas دروك صاي. شوفونا اللي فيه هذا الموديل تاعه. فاطمة التليفون تاعك والو؟ شفتو يليق ال live تاعي تجي فيه حاجة. شنو ندير هكا؟ نشوف شوية تاع les commentaires غير كيبانو. Non البنات نشوفوا موديل واحد اخر ونعاود نوريكم. شوفي لي هذا حمض بسرعة بلوك. والو كيف يشوفوا لنا هاد la magnifique robe شحال شابه، une robe تاع عرضه خارجه، حاجة خفيفة. عطيني شو بالك يهديه ربي. ولا البنات ظهرها. لي في هاد la robe ما جبتش quantité كبيرة، صوالح les commandes باينين، جبت يا ربي 4 زيادة. اللي عجبتها la robe دير لنا capture، ترسل لنا في ال privé، نقولها la taille اللي كاينه. Normalement دخل فيها 3 XL، L و double XL، هادو هما les tailles اللي كاينين. البنات مانيش نشوف فيكم، مانيش نسمع فيكم، شوفي حتى نكمل ال live ونجاوبكم كاع، كل وحده نشوف شا بغات نجاوبها. ندخلوا دروك في البدعيات، كاين 3 بدعيات ولا 4 ونكملوا ال live. شدي لي فاطمة هادو شو عاودوا الشالي. هداهم ربي طلعوا، قولي والله والله. مسكين وكره حياتها. البنات هذا وين هداه ربي التليفون. حبيباتي la boutique تاعنا كاينه في وهران حي الياسمين، الدورة اللي قبل وايكي. مرحبا بكم les filles. قولي الاسعار حبيبتي، الاسعار au privé، ديري capture ارسلي. سيرين ما شاء الله، ميرسي عمري. البنات تشوفوا لنا هذه البدعية شحال شابه، دخلت في الغوج. شحال هذه الصفراء شيرات les prix كاع au privé. شوفوا لنا هذه البدعية ظهرها ثاني chargé. ربي ربي عمري هادي ديري لها capture حبيبتي وبحتي. نبدلو البنات الموديل. اللي يروح عندها يشري يجي فرحان. ميرسي عمري، ربي يخليك، ميرسي حبيبتي. عندك في اللون bleu؟ لا عمري. شفتوا الصوالح اللي كنتو تشوفوا فيهم؟ هادو هما les couleurs، هادو هما les tailles. شوف في ما كانش حاجة واحدة اخرى. البنات هادي جاية genre de بدعية chargée، هادي taille 46، بقات فيها غير 46. شوف في عريضة تلبس. ربي يوفقك ان شاء الله. merci merci حبيبتي، ربي يخليك. هذه البنات الظهر تاعها جاي في ال simple، ماشي معمر كيما الاخرى كيما راكم تشوفوا. السعر و les tailles متوفرين حبيبتي. واختي ارسلي لي نقول اختي la taille اللي كاينه، نقول لك le prix، نقول اختي كلشي. مرحبا بك. نكملوا الموديل الثالث في البدعيات. واه deux tailles باقي فيها ال 40 و 44. Quelle grande؟ 36 ديال. شوفونا البنات هادي بقات la dernière pièce taille 44، تلبس حتى 46 parce que جاية وافيه، ولا tellement انا ما عنديش هنا راه جايتني عريضة. هاكو تشوفوا صحابات الدواره تجيكم معايا. حبيباتي هذه الظهر تاعها في ال simple ماشي معمر. البنات اللي ترسلنا في la page ما ردوش عليها، ترسلنا sur واتساب، واتساب ردوا عليكم تمتم. بصح la page شوية نطولو des fois حتى 2 jours tellement les messages بزاف. عطيني شو هادي. كاين تاعها grenat. شوفوا موديل واحد اخر من بعد. لا تعرفي عطيني هذيك ال grenat هذيك ديرها مول bleu. قلنا لي في هاد la couleur شحال شابه، فيها ال grenat وفيها le noir. Les tailles كاينين. كاين من 40 حتى ل 44 je crois. Le noir تاعها فاطمه، شوفي تما. شوفونا البنات la couleur تاعها، la deuxième couleur فيها في ال noir، يجي الظهر تاعهم معمر تاني. نوريكم، عطيني هذيك ال noir نوريها. نشوفوا موديل واحد اخر اللي فيه. الحمراء فيها les tailles، فيها عمري normalement باقي 40، نقول لك شحال باقي فيها، باقية 40 44. قولينا les prix عمري، ديري capture ارسلي ليه نقول اختي le prix شحال. خبرين غزاله، merci merci الله يحفظك. هاد البداية فيها deux couleurs، فيها ال vert وفيها ال grenat. هادو بقاو زوج حبات تاع XL، les deux XL. زيدو هادو. نبدلو البنات دقيقة، عطيني هادي تاع البلاصة الأولى ومن بعد هادي الثانية. حبيباتي la boutique تاعنا متواجدة في وهران حي الياسمين، الدورة اللي قبل وايكي. هاد la robe pièce unique تلبس taille كبيرة من double XL حتى ل 3 XL. انا جايتني شوية عريضه، كاينه une pièce واحده. وين بلاصة نتوما exacte؟ حبيباتي حنا في الياسمين، الدورة اللي قبل وايكي، من تجي مهوده على فوندوم، الدورة الرابعه. البنات نشوفوا la dernière pièce. غير منها. هندو là c'est très joli، merci عمري، merci ma chérie. شوفونا هاد la petite robe شحال شابه. ام ملكين عمري كي راكي؟ البنات هاد la robe بقات لنا taille 42، la dernière pièce taille 42. شهد سمو كاين، فهمت كاين ولا راه حابس؟ والله ما على بالي. Je crois oui حبس حبس حبيباتي. Les commentaires حبسوا لي، مانيش نشوف les commentaires. البنات اللي عجبها موديل ديرنا capture، ترسلنا في la page، نقولوا لها la taille، le prix، l'adresse تاعنا. رانا في وهران حي الياسمين، الدورة اللي قبل وايكي. نخليكم البنات تهلوا في رواحكم، بصحة قهيوتكم، à la prochaine ان شاء الله. Bisous.